روحي عقلت واختلف قانون هالعشرة اللي تتعب بلاها ودونها. وياك كلش صار باهت لونها. ما تقدر. غيرك يقدرونها. منك انا ايش حصلت غير المرار ودمعة عيون وسواد. سواد جفونها. وحرق اعصاب وسهر شتذكر. اف طلعتها وياي من ماعونها. هسه حس مرتاح يا حب. يا غرام. شوف وجهه وشوف صحتي شلونها. شلونها. اصدقاء وياي شبان وبنات اللي عندها واحد ميت يسلونها. الله. على طول الوقت يحجوا له نكات. إيه. روحه صعبة وعزة ويضحكون. مدري بي الخلل متعلم عليك، مدري هي الناس مدري شلونها. الله. انت بعيونك تلمح. مدري بي الخلل متعلم عليك، مدري هي الناس مدري شلونها. انت بعيونك تلمح لي بكلام شفافة على الماك وتشر سنونها. الله. المهم انتهت شل بهالكلام ايش حصلت ليلى؟ ايش قبض مجنونها. ها شباب اليوم نطلع صايرين. توكلوا بالله الطرق تندلونها. احلى شله واحلى لمه واحلى mood. خايف احسد روحي يا اخي عونها. لحظة لا هذا الدرب بي ذكريات. الله. يعني من دون الطرق من دونها كون ذيك الشجرة تنقص وتموت، وكون هاي المصطبه يشيلونها. خايف يسالوني عنا فلان وين. ما عادت تسال دفن بعيونها. الله الله. شلون ما حد منتبه عرفوني زين الفرقة شم الناس يشتمون. الله. فدوى ذاك الجسر لا تعبر عليه. هنا حلفنا العشرة بد ما نخونها. وقال لي همي مر وقت تنساني بيه. قلت له من جنازتي شيخون وما نسيتك لا وحق ذيك السنين. الدنيا ذا انساك غير كون. لازم نبدل الاماكن بس مو حال اشم عطرك وين ما يخلون. الله الله. ولازم الغي الزمن واختار الفصول ابها وتشريدها وكانونها وامحثر خطواتنا بكل الدروب. الله. والحكاية اللي منه مريح يحجونها. الله. انا لو ناسيكم غادر هواك الرجفة هاي بجسمي شو يسمونها؟ وليش اغاني تطلع تذكرني بيك؟ دموع تنزل قبل ما يبدون. الله. نعمة النسيان اكبر كذبها. اكبر كذبها. ما تصرف بعد لا تعيدون. الله عليك. الله يسلمك.